من الفيديو رقم 12 حتى الآن ونحن دائما عم نستخدم IP حقيقي أو عنوان حقيقي عم ناخده من مزود الخدمة على الراوتر تبعنا. وممكن البعض يسأل، طب إذا أنا ما عندي عنوان ثابت أو IP ثابت كيف ممكن أوصل الراسباري على الشبكة العالمية؟ لأنه ما معقول كل شوي والتانية أو كل فترة زمنية والتانية يتغير عنوان الراسباري. معك حق، وهذا الحقيقة سؤال رائع جدا. خلينا اليوم نشوف خدمة جديدة اللي هي بسموها الدايناميك DNS. خلينا نتعرف عليها ونشوف لما بنستخدم الراسباري كراوتر كيف ممكن نضيف هاي الخدمة على الراسباري. 100 أهلا وسهلا فيكم، تفضلوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نحكي عن ال DNS. شو هو ال DNS؟ هو اختصار لعدة كلمات اللي هو Dynamic Domain Name Server. يعني بمعنى آخر هذا القسم أو هذا الموضوع خاص بالايبيات المتغيرة اللي دائما ISP بيعطيها بشكل دوري للراوتر. واحنا عنا الراوتر هون هو راوتر الراسباري موصول على مزود الخدمة مباشرة، ودائما عم نحصل على عناوين زي ما لنا شايفين كأمثلة هون، عناوين متغيرة كل فترة وفترة زمنية بغيرها حسب معطيات اللي هو بشوفها مناسبة ISP. انت ما بتقدر تتدخل بهذا الموضوع، بس انت عم بيرجع هذا الموضوع عليك بانك انت ما عم تقدر تطلب الراسباري زيرو من برا الشبكة الداخلية تبعك اللي هي اللان. طيب احنا شو بدنا نعمل لنتجاوز هاي المشكلة؟ لحتى نتجاوز هاي المشكلة انا عملتها بطريقة اتمنى ان تكون فيها افادة لإلك. اجيت حجزت دومين اللي هو الهوست 528.xyz، وبقلب هذا الدومين قلت له انربط مع الاي بي 90.90.90.10 مثلا هو هذا الاي بي بجوز يكون ما صحيح يعني، بس انا هون للتوضيح. انربط مع الاي بي 90.90.90.10 وصار من الجهاز تبعي لما افتح نافذة تبع الاوامر ان كان دوس او اي نافذة اوامر تانية، اعمل التعليمة تبع البنج على الدومين هاد يقوم يرد علي بانه هو الاي بي تبعه 90.90.90.10. هذا 90.90.90.10 ثابت وما رح يتغير، لانه هذا بمزود الخدمة او بشركة الاستضافة موجود انه هذا الاي بي مربوط مع هذا الدومين، فبالتالي ان كان طلبت الدومين فهو رح يعطيني 90.90.90.10 او طلبت 90.90.90.10 رح يرد علي. بس اذا طلبت 90.90.90.10 في رح يكون عليه عدد كبير من الدومينات بشركة الاستضافة، لذلك الافضل انك تطلب الدومين اللي موجود على هذا العنوان. طيب ما احنا اذا طلبنا الدومين رح يعطينا شركة الاستضافة، يعني رح يعطينا الهوستنج اللي بده يكون موجود على شركة الاستضافة. احنا كيف بدنا نشتغل؟ رح نيجي نعمل له لهذا الدومين فرع صغير نسميه بأي اسم احنا بدنا اياه، وانا هون سميته DNS. هذا الاسم هو ابوه 90.90.90.10 وهو نفسه عم بيتغير بتغيير العناوين، يعني هو مربوط مباشرة على الراسباري تبعك او على الراسباري تبعي، بحيث انه هو بس تغير عنوان الاي بي من الاي اس بي هو رح يعرف انه تغير ورح يشبك معه لانه هو شابك مع الراسباري، فبس شبك معه وهو ابن لهذا الدومين، فاحنا بس نطلب هذا الدومين من الجهة هاي من جهة 90.90.90.10 رح يشوفه ورح يجيب لي دغري الراسباري ايا كان العنوان متغير. بهالحالة انا اصبحت اشوف الراسباري من خلال هذا الدومين، يعني هذا الدومين ساعدني لحتى كل العناوين اللي متغيرة هون ما عاد تهمني،
صار يهمني انه انا بدي اطلب اسم ثابت اللي هو ddns.host528.xyz. هذا بده يصير عنوان الراوتر تبعي، من خلاله انا رح اطلب الراسباري. يعني اذا متذكرين احنا كنا بالانترنت الاشياء كل الاي بيات اللي كنا نطلب فيها رح يكون الاي بي نقطتين فوق بعض، البورت الخارجي /UI اللي هو يوزر انترفيس، رح يجيب لنا الراسباري مباشرة. احنا ما عدنا نطلب الاي بي هلا رح نصير نطلب ddns.host528.xyz نقطتين فوق بعض، البورت الخارجي /UI، ورح يجيب لي الراسباري 0 مباشرة. هذا المفروض يصير من هذا الشغل. قد ما تغيرت العناوين هون ما عاد تعنيني، لأنه أنا صار عندي دومين مربوط هذا الدومين ومزبط إعداداته بحيث إنه أي شيء بيصير تغييرات هون أنا ثابت عندي هذا الدومين. هلا بعد ما عرفنا بشكل نظري شو الشيء اللي عم نخطط لنعمله، تفضلوا معنا لنشوف إحنا كيف بدنا نشتغل هذا الشيء بالشكل العملي. هلا لحتى نبلش، أول شيء بدنا الشركة اللي ممكن تدعمنا بهذا الموضوع. هلا الشركات بهذا الموضوع كتار، قد ما تقول كتار أو تقولي كتار، بس أنا حبيت أشتغل على هاي الشركة اللي هي الكلاود فلير. أول شغلة بنعمل تسجيل في الموقع. هلا بالنسبة لي أنا مسجل زي ما أننا شايفين، حاط الإيميل والباسورد ورح أدخل. بعد ما دخلنا وسجلنا، أول شيء بيجيك هو رسالة لتأكيد حسابك. بعد ما أكدنا حسابنا بيعطينا هذا الموقع DNSات، يعني أسماء DNS خاصة فيه. هدلون الأسماء كتير مهمين، لأنه هدلون رح يخلوا الدومين من أي شركة تانية أنت حاجزه فيها، مثلا جودادي، نيمشيب، دومين .com، أي شركة دومين أنت حاجز الدومين فيها، بس تحط له الدومين نيم سيرفر اللي رح يعطيك يا الموقع مباشرة. انت من خلال هذا الدومين نيم سيرفر رح تخلي الدومين تبعك من اي شركة تانية ينربط مع الاي بيات الاساسية اللي قلنا عليهم بدال الاي بي 190.190.190.10. طبعا احنا اخذنا رمز الاي بي هذا، بس هن رح ينربطوا على اي بيات مماثلة له، مو نفس الاي بي طبعا ولكن مماثلة له. بعد ما ينربطوا والربط تبعهم رح ياخد بضع وقت، يعني بجوز ينربط بخلال 30 دقيقة معك ل 72 ساعة لحتى ينربط. احنا رح نربطه هلأ قدامكم ورح نشوف كيف، وننتظر عليه لحديت ما ينربط. بس ينربط بيبعت لك رسالة هو نفسه الموقع انه الدومينات تبعك اصبحت جاهزة ومربوطة على السيرفرات تبعنا. ساعتها رح ندخل ونكمل الشغل الاضافي. هلا اسمحوا لي خلينا نشوف بالcloudflare.com كيف بدنا نربط ونعمل الحساب تبع الهوست 528.xyz. بنسجل دخول. بعد الدخول مباشرة بيطلع لنا هاي النافذة اللي هو add site، بده ايانا نضيف الموقع. بنضيفه. هون في عنده الخطط الموجودة. أنا راح أختار الخطة المجانية اللي هي $0. هون هلأ عم بيعمل سيرش على DNS وبده يضيف له الباقي المكونات تبعه. هون عم بيحاول يوضح لي إنه لسه في بعض السجلات اللي بيحتاج DNS رح نشتغل فيها بعد ما يصير الدومين اكتف على هاي الشركة. هون اسماء DNSات اللي لازم اضيفها بالموقع تبعي بشركة الدومين تبع النيمشيب. هون رح نمشي معه شوية خطوات مهمة. بده ياني اضيف بروتوكول HTTPS اوتوماتيكلي، بقول له نعم، حتى لو انا ما بملك HTTPS على السيرفر تبعي او على الراوتر تبعي ضيفها. بده يعني دائما، بقول له نعم دائما تعامل بهذا البروتوكول. بدك اضيف اي شيء من انواع البرمجيات، حاليا انا ماني محتاج.
لاحظوا هلأ هو عم بيقول لي انه هو بدنا ننتظر 24 ساعة تقريبا لحديت ما ينقل الدومين. الآن أنا دخلت على لوحة التحكم الخاصة فيه بالنيم شيب، وهذا هو الدومين تبعنا. وهون رح أبدأ أغير الدي ان اسات. هذا الدي ان اس الأول وهذا الدي ان اس الثاني. نعطي إشارة الصح الصغيرة هون وبننتظر عليه. لاحظوا الرسالة اللي طلعت فوق، محتاج 48 ساعة تقريبا لحتى يغير الدي ان اس تبعه. زي ما اننا شايفين هاي الرسالة اللي هي بحالة النشطة أو الحالة النشطة للدومين اللي أنا سجلته عند دلون الناس أو عند هاي الشركة، وعم بهنوني إنه هلأ الدومين أصبح نشط. وهذا أهم شيء في الموضوع. طالما إنه الدومين أصبح نشط معناتها الدي ان اسات أصبحت مربوطة مع الشركة هي، مع الكلاود فلاير. هلأ رح نبدأ الخطوات العملية، والحقيقة إنه خطوات تحميل السوفت وير من OpenWRT على الكمبيوتر ونسخه على الميموري كارد هاي احنا عملناها بفيديو تحويل الراسباري للراوتر، وبإمكانك ترجع تشوفه. احنا هون رح نمر مرور سريع عليهم بس. طبعا بعد ما بننتهي من حط السوفت وير على الميموري كارد بننزع الميموري كارد من الكمبيوتر وبنركبها بالراسباري وبنقلع عليها. ومجرد انه اقلعنا عليها الراسباري اوتوماتيكيا تعطي بروتوكول DHCP للكمبيوتر تبعنا لانه واصل سلكيا عليها. ورح نطلب العنوان اللي هو 192.168.1.1 وبيطلع لنا هاي الواجهة. طبعا هاي الواجهة من خلال السوفت وير اللي احنا حملناه اللي هو سيس ابجريد. المرة اللي فاتت اذا متذكرين بنظام التشغيل تبع الراوتر حملنا الفاكتوري، اليوم حملنا السيس ابجريد فطلعت بهذا الشكل. بالنسبة إلي رح أعيد الخطوات اللي انعملت بالفيديو تبع إنشاء راسباري راوتر تماما مثل ما هن، ولكن اختصارا للوقت رح أعيدهم بسرعة أنا وأرجع لكم بعد ما تصبح الراسباري راوتر جاهزة للعمل. الآن بعد ما جهزت الراسباري راوتر للعمل خلينا نشوف هون. لاحظوا إنه فوق في عندي 4 قوائم تشغيل حصرا، ما عندي غيرهم. وهلأ عملت الابديت ليستس. ممتاز، معناتها انترنت موجود عندي على الراسباري. هلأ بدي انزل الحزمة اللي اسمها لوسي داش اب داش دي ان اس. اول وحدة زي ما شايفين نعمل لها انستول وبننزلها. بعد ما نزلنا هاي الحزمة رح ننزل حزمة تانية اللي هي خاصة بالدي ان اس للكلاود اللي احنا سجلنا فيها، واللي هي زي ما شايفينها هي تاني وحدة. هلا رح نعمل لها انستول كمان. تماما اصبح عنا النسختين ولا زالوا فوق 4 قوائم موجودين في الراسباري راوتر او الاوبن WRT. عملنا اعادة اقلاع وخلينا ندخل بعد اعادة الاقلاع لنشوف شو صار. صار عنا 5 قوائم تشغيل بالأعلى إذا شايفينه، 1 2 3 4 5. القائمة الثالثة هي القائمة دايناميك دي ان اس الجديدة اللي زادت عنا. رح أضيف نيو سيرفيس ورح نسميه دي ان اس داش أو اندرسكول داش لا، وبنختار له الشركة. لاحظوا كم هائل من الشركات اللي بتقدم الدعم بهذا الموضوع. تمام، وهي آخر وحدة هي الشركة اللي احنا مسجلين فيها. هلأ خلينا نعبي البيانات حسب الموجود بالشركة وأرجع لعنكم بنشوف وحدة من البيانات. زي ما احنا شايفين هلأ الدومين وضعه اكتف، يعني الدي ان اس اصبح مربوط وجاهز. نضغط عليه بالدي ان اس سيتنج. هون ما عنا موجود غير اسم الدومين حصرا فقط لا غير. بنضيف الريكورد اللي احنا بدنا اياه اللي هو DDNS، والاي بي تبعه مبدئيا رح احطه 192.27.0.0.1، وهذا عادة الاي بي بيكون اي بي محلي بنفس السيرفر.
بنرجع مرة تانية على الدومين على ال API token. ال API يعني ال Application Program Interface. الحقيقة احنا بيهمنا من هاي النقطة بس انه ناخد الباسورد الخاص بالدومين ولكن بطريقة مشفرة. رح ناخده مشان نحطه بالراوتر تبعنا ويصير في تواصل بين الراوتر وبين الاكاونت تبعنا. انا عبيت البيانات زي ما لنا شايفين. اول شي اللوك اب نيم هوست نيم انا حطيت فيه الدومين والسب دومين مع بعض اللي هن ادينا DNS او ddns.host528.xyz، وهون الاي بي ادرس فيرجن اللي هو اصدار اللي انا رح استخدمه اللي هو اي بي فيرجن 4، وهون DNS سيرفيس بروفايدر اللي هو الcloudflare.com-v4 وهذا الكود تبعهم. تحت منا الدومين. طبعا الدومين هو بده يكون السب دومين اللي هو DNS يعني الدومين الابن اللي عملناه @host528.xyz. هلا بالنسبة لإلك نفس القصة، الدومين تبعك والسب دومين بدك تحطهم بهاي الطريقة إذا فكرت تعمل هذا الشيء. اليوزر نيم هو اليوزر نيم تبعنا اللي احنا مستخدمينه بالشركة تبع الكلاود فلير. الباسورد مشفر اللي أخذناه من ال API. هاي أهم المعطيات أو كل المعطيات اللي لازم تعبيها هون، وما ننسى تفعيل المعطيات هاي كلها. على الادفانسد سيتنج بندخل عليها. هون في عنا شغلتين مهمين، كتير شغلتين مهمين. أول شيء IP address source بنحطه على URL. طيب لما حطيناه على URL صار بده URL. URL هاد رح نجيبه من هون، بننسخه من المتصفح وبنحطه بهذا المكان قد ما كان طويل لآخر الاسم تبعنا، ننسخه وبنحطه، وآخر الشيء بنعطيه سيف وبنشوف شو بده يصير معنا. هلا بعد ما حفظنا بنحفظ سيف اند كوبي. بنلاقي انه DNS شبك مباشرة، لكن نعمل ريلود بنلاقي انه السيستم بعده ما اشتغل مع انه كل المعطيات عنا صح. بما انه كل المعطيات صح خلينا نفوت لهون لنشوف ليش ما شبك. ايوه لاحظوا انه قضى وقت اكثر من اللازم لحتى يتصل بالدومين لكن ما قدر يتصل بالدومين، وهي شغلة كتير مهمة. هلأ بما انه الاي بي 127.0.0.1 شافوا تبع DNS، هذا معناته انه الطرف اللي موصول على الراسباري اللي هو السب دومين، معلش خلينا نحكي شوية شبكات هون، السب دومين شابك مع الراسباري. وبما انه السب دومين شابك مع الراسباري معناته الخط اللي بيني وبين شركة الاستضافة ما فيه مشكلة. معناته وين المشكلة؟ المشكلة بالجهة الثانية بالدومين الأب اللي هو الهوست 528.xyz. هذا اللي أنا عم بحاول أشوفه من خلال شبكة الإنترنت وما عم بقدر. هلأ من خلال هذا التحليل معناته أنه مشكلتي ما أنا بالشبكة الداخلية حسب رأيي أنا وحسب التحليل هذا، مشكلتي هي بالأكاونت تبعي بشركة الكلاود فلير. طالما أنه المشكلة بالأكاونت تبعي وهي شركة مختصة معناتها أكيد مو هن المشكلة أساسية عندهم، معناتها أنا عملت شغلة ناقصة أو مانا كاملة لحتى ما قدرت أوصل لهذا الموضوع. طب خلونا نرجع مرة تانية للأكاونت لنشوف شو هي الشغلة الناقصة اللي أنا ما كملتها بعدني هناك. بالرجعة للأكاونت بنلاقي إنه فوق في عنا ملاحظة حاطت لي إياها، إنه أنا في عندي الA أو ال4A ما له منضافة للدومين نفسه. طب شو يعني الA؟ الA يعني الدومين بده بقلب DNS نسجل له إنه هو على أنو IP موجود، لحتى من برا مين ما بده يطلب هذا الدومين يقدر الدومين يقول له إنه أنا عندي العنوان الفلاني بتقدر تشوفني. يعني بمعنى آخر، واعذروني على التعبير، الدومين عم بيستغيث
إنه أنا ما عندي عنوان للناس أقدر أشوف الناس من خلاله. فإذا إحنا محتاجين نضيف له عناوين. أيوة، هلا بما أنه إحنا محتاجين نضيف له عناوين، علقنا بتحدي جديد. طب أنا العناوين هاي منين بدي أجيب له إياها؟ أنا ما عندي ولا IP. قد يسأل البعض، ولا يهمك، حل التحدي هاد برضو سهل جدا. لما الشركة أعطتنا عناوين DNS اللي هو NS، هدلون العناوين مشبوكين على عناوين IP نظامية أو IP جاهزة مبرمجين داخل الشركة. يعني هن ما أعطوني إياهم اعتباطا بس لحتى أغير اتجاه الدومين تبعي من اتجاه الدومين الأساسي اللي بشركة النيمشيب لعندهم. لا طبعا، هن أعطوني إياهم لأنه هدلون العناوين متضمنين عناوين IP موجودين بقلبهم. هن لو ما كان في عندهم IPات موجود فيهم كان برضو صار فيهم نفس المشكلة اللي هلأ صارت عندي وما حدا قدر يشوف حدا. فإذا هذا معلوم بالمعادلة هاي، بدي أطلع من خلاله باقي المجاهيل اللي هو الIPات اللي أنا محتاجة للدومين هوست 528.xyz لحتى يصير هذا الدومين له عنوان ومنشاف على الشبكة العالمية. وبس صار له عنوان ومنشاف على الشبكة العالمية بقدر من خلاله اني انا اشوفه واشغله. طب انا كيف بدي اشوف هاي الشغلة؟ راح نعمل بينج على ال NS اللي شايفينهم هلأ بالسهم تبعنا زي ما احنا شايفينهم هون. كل واحد راح يكون في له عنوان IP address راح احطه، وبهذا ال IP address راح يصير الدومين له IP address أقدر أشوفه من خلاله. خلينا نشوف كيف. هلأ أنا فتحت التيرمينال عندي لأني عم بشتغل على الأبونتو، بس بالنسبة لإلك بالمايكروسوفت بتفتح ببساطة شاشة CMD ورح نعمل بينج لل DNS الأولاني، وهذا أول عنوان حصلت عليه 172 64 32 156. رح أوقفه، وهذا ال DNS الثاني رح نشوف البينج تبعه شو رح يرد علينا. يا سلام، 162 159 44 152. هذا العنوان الثاني. هلأ بعد ما حصلت على العنوانين خليني أضيفهم على الدومين تبعي بقلب الأكاونت تبع الكلاود لحديت ما ننتهي منهم، وبصير عنا بهذا الشكل اللي نحنا شايفينه، عبارة عن IPين موجودين اللي آخره 152 واللي آخره 156. هلأ بعد منا بنجرب نعمل بينج على الدومين وبنشوف رح يعطينا ولا لا. أيوة، ما عطانا. ليش؟ لأنه دائما الشغل بسجلات ال DNS بيحتاج من 30 دقيقة ل 72 ساعة. خلونا بعد ما يربط بشكل كامل ويستقر عمل ال DNS بنشيك عليه وبنشوف. هلا بعد ما شيكنا زي ما نكون شايفين ال DNSات ربطت 100%. بالتالي من الشغل اللي من جهة الكلاود أصبح منتهي. خلينا نروح نرجع مرة تانية ونشوف عنا الشغل تبعنا على الراسباري كيف بده يصير. هلأ بالراسباري يفضل انه الاعدادات القديمة تبع DNS لاب تنحذف وتنعمل وحدة جديدة وينحط فيها البيانات كاملة. يفضل هيك، ولكن اذا ما عملت ما بيأثر، بس بجوز ياخد وقت أطول لحتى يتفعل الإعدادات الجديدة. طبعا بتأكد هون أول شيء إنه كل البيانات عندي كاملة، وبحفظ كل شيء وبنتظر لحديت ما يتفعل الربط. بس يتفعل الربط زي ما احنا شايفين الآن كل الأمور أصبحت جاهزة. الآن بضل عندنا الخطوة الأخيرة، واعذروني على وقت الفيديو بس لأنه الأفكار مترابطة مع بعضها وما بقدر أجلها بفيديو تاني. باقي عندي الخطوة الأخيرة، إني أضم الراسباري 0 للراسباري PI4 اللي هي تعتبر بمثابة الراوتر، ونشوف كيف حندخل عليها من خلال الجوال. هلأ أول شيء في الموضوع هاد أنا محتاج أنزل نظام الراسباري على الراسباري 0. هاي أول شغلة. بعد ما أنزل نظام الراسباري مثل ما عملنا بالفيديو تبع حلقة الأبواب الجزء الأول إذا متذكرين، راح ننسخ ال SSID تبع الشبكة تبع الراسباري زي ما احنا شايفين الآن، والباسورد
على الملف الخاص بالوايرلس اللي بدنا نحطه بالبوت تبع الميموري كارد اللي بدنا نحطها بالراسباري زيرو. زي ما احنا شايفين تماما بنحطهم وبنقلع على الراسباري زيرو وبنبلش نحمل الخطوات اللي بعد منا الفيديو رقم 5 والفيديو رقم 6 من انترنت الاشياء، اللي هن تحميل النود-ريد وتفعيل كلمة السر او اسم المستخدم وكلمة السر على النود-ريد لحتى نحميه. هلا بعد تشغيل الراسباري اول شيء بنظبط الشبكة تبعنا، لانه الراسباري بتشتغل بس على 2.4 جيجا هرتز. بعد منا بنروح لنثبت الاي بي ادرس. تثبيت الاي بي ادرس زي ما احنا شايفين بس بكفي نضغط على السيت ستاتيك لحتى الراوتر يثبت الاي بي اللي اعطاه للراسباري زيرو. بنعطيه سيف وبنكمل. بنروح بعد منا على الفاير وول، بنعمل له اد وبنضيف البيانات الخاصة بالراسباري زيرو لحتى تصير اونلاين. بعد ما صارت الراسباري زيرو اونلاين خلينا نشوف نتائج الشغل. هلا يمكن للاي بي الثابت ميزة مهمة كتير، انه احنا بنقدر نفوت من اي مكان وباي زمان لنوصل للعنوان تبعنا ونأدي الغرض تبعنا. لكن اتخيل لو انه انت ضغطت بطريق الخطأ بموقع ما على نقطة ما لازم تضغطها، او ضغطت لعدة مرات وانت مانك منتبه. شو الاجراء اللي رح يعمله الجدار الناري الموجود على الموقع؟ اول شيء رح يحجب الاي بي اللي جاي منه، وبالتالي انت ما رح تقدر تدخل مرة تانية من ذات الاي بي على ذات الموقع الا بعد ما تحل مشكلتك معه. هاي واحدة من السلبيات. بينما لو انت عندك دايناميك اي بي وحصل معك نفس الحدث، انت ببساطة ممكن تعيد اقلاع الراوتر او ترجع مرة تانية تنتظر لحديت ما يتغير الاي بي بشكل اوتوماتيكي، وبتدخل نظامي على الموقع وكأن شيئا لم يكن. لكل شيء له ايجابياته وله سلبياته. انا رأيي الشخصي وانت حر، لما بيكون عندك دايناميك اي بي رح يكون عندك حرية حركة اكبر في هذا الموضوع، خصوصا بعد ما صار عندك علم انه الدايناميك اي بي بهاي الطريقة مهما تغير انت ما عاد عندك مشكلة فيه. صار فيك توصل للاي بي تبعك عن طريق الدومين. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، واعذروني على طول الفيديو. الى اللقاء يا احبة بفيديو جديد. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، والى اللقاء.